Salam alaikum wa rahmatullah. Aujourd'hui, dans cette vidéo, on va parler des variateurs de vitesse pour les moteurs asynchrones et qui sont des moteurs à courant alternatif. D'accord? La amnidaz كنتو هضرتو على les moteurs à courant continu et les variateurs ديال les moteurs à courant continu. وهاد العام غادي نشوفو les moteurs à courant alternatif ومع les variateurs ديالهم. L'exemple d'utilisation ديال هاد les variateurs غادي نشوفوهم مع هاد le système qui est un système automatisé pour la gestion d'un parking. Pour gérer d'une façon automatique le parking, on doit avoir une motorisation. D'accord? خاصنا ضروري واحد الموتور باش سوا نطلعو أولا نهبطو هاد لا barrière d'une façon automatique. هاد لو موتور غالبا لا فيتاس ديالو كتكون كبيرة، وفي هاد الحالة مثلا هاد لو موتور اللي مستعملين هنايا سي ان موتور qui tourne avec une vitesse de 1550 tours par minute. وهاد لا فيتاس كبيرة بزاف بارابور لو بوزوان ديالنا. حنا كنبغيو لا باريير تطلع أولا تهبط افيك اون فيتاس اللي تكون صغيرة. داكوغ. ألور لا سوليسيون اللي غادي دار هنايا سوا غادي تكون اون سوليسيون ميكانيك، دونك اون فا افواغ ان ريدكتور ميكانيك، ان ريدكتور ميكانيك اللي كيكون اباز دونغروناج وغادي يصغر لي لا فيتاس ديال الموتور. اي و لا دوزيام سوليسيون اللي هي غادي تكون اون سوليسيون الكتريك اولا الكترونيك اللي غادي نستعملو فيها ان فارياتور دو فيتاس électronique qui va agir sur la vitesse du moteur ويقدر سوا يكبر هاد لا فيتاس أولا يصغرها. داكوغ. مزيان. Le variateur de vitesse بعدا شنو هو؟ C'est un convertisseur de fréquence qui permet de faire varier la vitesse des moteurs asynchrones triphasés en alimentant les enroulements statoriques à tension et à fréquence variable. Donc هاد le variateur ديالنا le rôle ديالو c'est de varier la tension et la fréquence d'alimentation ديال الموتور. Alors هنا كتكون عندنا à l'entrée اللي كتكون la tension ديال الريزو bien sûr, c'est une tension اللي كتكون de valeur constante, valeur efficace ديالها، و la fréquence ديالها تتكون constante، مثلا 50 هرتز بالنسبة لينا حنايا. وهاد لي غروندور في السورتي كيوليو ريغلابل، دونك هنا لا طونسيون يو اس كتكون ريغلابل، و بيان سور حتى لا فريكونس دو سورتي ديال الفارياتور حتى هي كتكون ريغلابل كنقدرو نتحكمو فيها. وهذا هو لو رول ديال ان فارياتور. إلا مشينا للسوق نشوفو لي فارياتور كي اكزيست دون لو مارشي غادي نلقاو بليزيور تيب دو فارياتور. هاد لي فارياتور هادو عندهم لو ميم برانسيب تقريبا، عندهم لا ميم فونكسيون، ويقدر يكون عندهم كاع لا ميم كاركتيرستيك. الفرق بيناتهم غير لي مارك. مثلا هاد لو بروميي هذا سي ان فارياتور في اف دي ديال دلتا. لو دوزيام سي ان دي جي درايف ديال لو روا سومر، و لو تخوازيام سي ان التيفار ديال شنايدر، وهذا راه معروفين بزاف. الوغ دابا باش نفهمو لو برانسيب دو فونكسيونمون ديال ان فارياتور غنعطيكم جوست ان ابيرسو على لو فونكسيونمون ديال ان موتور à courant alternatif ولا ان موتور اسينكرون. الوغ ان موتور اسينكرون تيكون متكون من اش؟ كيكون متكون من ثلاثه ديال لي بوبين، غادي نسميو هاد لا بوبين الاولى هنا بي ان، لا بوبين الثانيه بي دو، و لا بوبين الثالثه بي 3. هاد لي بوبين الى لاحظتو ما بين كل بوبين واللي من موراها غتلقاو ان ديكالاج ديال 120 دوغري. صافي. Ils sont décalés dans l'espace avec 120 degrés. Les bobines, ils sont alimentés avec un système de tension triphasé. Donc, on a la bobine B1, la phase L1, la bobine B2, la phase L2, ou la bobine B3, la phase L3. Donc, là, le champ magnétique B1 est créé par la bobine B1. Qui veut dire c'est un champ magnétique alternatif, c'est-à-dire une tension alternative. Le champ magnétique B2 il est créé par la bobine B2. ونفس الحاجة pour le champ magnétique B3. دابا إلا شفنا هاد لي champs magnétiques بثلاثة en même temps لاحظوا معايا شنو كيكون عندي. داكور. دابا إلا شديت هاد لي trois champs magnétiques à chaque instant وجمعتهم بثلاثة درت لا somme vectorielle ديالهم، à chaque instant غادي يكون عندي un champ magnétique B résultant اللي عنده
une amplitude constante, d'accord. هاد لو champ magnétique اللي بالأبيض تيبان لكم أنه لا فالور أولا الطول ديالو il est constant ما كيتبدلش، ولكن لا بوزيسيون ديالو راه كيدور. دونك هذا سكون أبل ان champ magnétique tournant. دابا إلا حطينا في لو سونتر ديال هاد لي تخوا بوبين ان ديسك ميتاليك، لاحظوا معايا شنو غادي يدير هذاك لو ديسك ميتاليك. دونك هاد لو ديسك ميتاليك il va suivre le mouvement ديال لو champ magnétique tournant. لو champ magnétique tournant كيدور، دونك حتى لو ديسك ميتاليك غادي يبقى يدور. غير هي لا فيتاس ديال لو ديسك ميتاليك كتكون أصغر شوية من لا فيتاس ديال لو champ magnétique tournant. Alors, قلنا هاد لو champ magnétique tournant qui est créé par les bobines ديال الموتور. لا فيتاس باش كيدور هذاك لو champ magnétique كنسميوها لا فيتاس دو سينكرونيزم، داكور، اللي هي قلنا لا فيتاس ديال لو champ magnétique tournant. هاد لا فيتاس ديال لو champ magnétique tournant كنرمزو لها غالبا ب ان اس. وهاد ان اس إلا خديناها اون تور بار مينوت عندها علاقة بيان سور مع لا فريكونس ديال لي طونسيون أولا ديال لي كورون اللي كتكون بالهرتز، و بي اللي هو لو نومبر دو بير دو بول. ملي غادي نوصلو لو موتور ا كورون التيرناتيف غادي نشرحو مزيان هاد شنو هو لو نومبر دو بير دو بول، شنو هو الغليسمون إلى آخره. قلنا ان اس عندها علاقة مع الفريكونس و النومبر دو بير دو بول، والعلاقة بيناتهم هي ان اس كتساوي 60 فوا اف على بي. ان اس قلنا سي لا فيتاس ديال لو champ magnétique tournant أولا لا فيتاس دو سينكرونيزم قلنا بتور بار مينوت، وهادي سي لا فريكونس اون هرتز، وهاد بي سي اون كونستانت اللي كيعطيها الكونستركتور كيقولك هاد لو موتور شحال فيه من بير دو بول. إلا خدينا ليكزومبل ديال ان موتور اللي فيه 4 ديال لي بول سيتادير جوج ديال لي بير دو بول، دونك ان اس غادي تكون كتساوي 60 فوا اف اللي هي 60 هرتز مقسومة على لو نومبر بي قلنا اللي هو جوج، 1800 تور بار مينوت. دونك إلا خدينا ان موتور اللي فيه جوج ديال لي بير دو بول والفريكونس باش أليمونتيناه هي 60 هرتز، دونك كيكون الفيتاس ديال لو champ magnétique tournant هي 1800 تور بار مينوت. دونك ساشون كو هادي هي لا فيتاس دو سينكرونيزم اللي هي 1800 تور بار مينوت. لا فيتاس ديال لو روتور اللي هي اللي اعتبرناها ديال لو ديسك ميتاليك اللي هضرنا عليه قبيله كتكون صغر شويه من هاد لا فيتاس دو سينكرونيزم، وفي هاد الحاله غادي نقولوا مثلا كتساوي 1550 تور بار مينوت، داكور. وكتكون عندها علاقه مع واحد الكروندور وحده اخرى اللي كنسميوها غليسمون، وغادي نشوفوها من بعد ان شاء الله. دونك نتوما اللي تعقلوا عليه في هاد الشيء كامل انه بوغ varier la vitesse de le rotor, il faut agir sur la vitesse de le champ magnétique tournant اللي هي هاد NS. Et pour varier NS soit غادي نقدروا نفاريو F اللي هي la fréquence ou bien agir sur P اللي هو le nombre de paires de pôles. Et le variateur de vitesse كيتحكم ليا فاش في la fréquence. D'accord. Donc هنايا le variateur de vitesse كما قلنا كيتحكم في la fréquence pour varier la vitesse. Donc, comme قلنا, la fonction d'un variateur de vitesse, c'est qu'il fournit à partir d'un réseau alternatif monophasé ou bien triphasé une tension alternative de valeur efficace et de fréquence réglable. Donc, l'entrée dialo, qu'est-ce qu'on la tension et la fréquence constante. La tension U, c'est la tension U efficace bien sûr, d'accord, et la fréquence sont constantes. وفي لا سورتي كيعطيني اون فالور افيكاس ديال لا طونسيون يو اس، لا فريكونس ديال هاد لا طونسيون سون ريغلابل. الوغ اون بليس دو لا فونكسيون برينسيبال اللي هي لا فارياسيون دو فيتاس، هاد لي فارياتور كيتقدروا يتحكموا ليه في بزاف د الحوايج اخرين، مثلا لاكسيليراسيون اي لا ديسيليراسيون. لاكسيليراسيون هي شحال ديال الوقت غادي يدير بوغ اتاندغ لا فيتاس ماكسيمال، أولا العكس بوغ ديسيليغي شحال ديال الوقت كيدير. يقدر يتحكم ليا في لو سونس دو روتاسيون،
يقدر يدير ليا لا سورفيونس ديال الموتور، يقدر يشوف ليا الموتور مثلًا الكورون اللي كيكونسوميه، يقدر يدير ليا لا بروتيكسيون كونتر لي ديفو، يعني مثلًا إلا كانت عندي ديفو بحال مثلًا اون سورشارج، دونك راه يقدر هو هاد لو فارياتور يديتيكتيه ويقول لي بلي راه كاين ان ديفو pour la structure interne ديال لو فارياتور دو فيتاس اندستريال. كيما قلنا لو ريزو هنايا لا طونسيون اللي اعتبرنا ان ريزو مونوفازي، دونك هنايا اون اورا الفاز et le neutre. La tension ici, c'est une tension alternative de fréquence constante. صافي كتكون فريكونس معروفة. وهنايا في لا سورتي اعتبرو عندنا ان موتور ا كورون التيرناتيف تريفازي. هاد لو موتور باش يخدم ليا افيك اون فيتاس فاريابل خاص تكون عندي قلنا لا طونسيون اي لا فريكونس يكونو ريغلابل. دونك خصني انايا ان سيستيم اولا ان كونفرتيسور اللي كيعطيني ا لا سورتي اون فريكونس اي اون طونسيون افيكاس ريغلابل. و ليليمون الوحيد اولا لو كونفرتيسور الوحيد اللي كيقدر يعطيني اون طونسيون اي اون فريكونس ريغلابل في السورتي هو لوندولور. لوندولور لونطخي ديالو كتكون اون طونسيون كونتينو و لا سورتي ديالو كتكون اون طونسيون التيرناتيف. الوغ خاصنا هنايا هاد لا طونسيون ديال الريزو اون دوا لا غوندغ بعدا نرجعوها كونتينو. دونك خصني نحول انا هاد لا طونسيون اللي هي التيرناتيف نرجعها اون طونسيون كونتينو. و لو كونفرتيسور اللي كيدير ليا هاد لا كونفرسيون هو لو رودريسور. صافي. وهنايا ها هي عندي لا طونسيون التيرناتيف رديناها كونتينو، ومن بعد هاد لا طونسيون كونتينو غادي نرجعوها من بعد التيرناتيف افيك اون فريكونس ريغلابل. وما بين هاد لي دو زيليمون كنزيدو ان بلوك دو فيلتراج، داكوغ، بوغ ديمينوي هادوك لي زوندولاسيون اللي كيكون عندنا و بوغ ليسي لا طونسيون دو سورتي هنايا. وهذا سي ان شيما سامبليفيي ديال ان فارياتور دو فيتاس اندستريال. دونك كيتكون كيما قلنا من ان رودريسور سوا مونوفازي اولا تريفازي. إلا كانت عندي هنايا لونطري اون طونسيون مونوفازي دونك غادي نستعملو ان رودريسور مونوفازي، و إلا كان عندي ا لونطري ان ريزو تريفازي دونك كنستعملو ان رودريسور تريفازي. Et pour le circuit de filtrage, c'est un circuit pour filtrer la tension اللي غتكون عندنا هنا، la tension redressée. Et un onduleur triphasé autonome pour convertir la tension continue هنايا vers une tension alternative triphasée. Ou bien sûr هادشي c'est pour alimenter un moteur triphasé. Pour le choix du variateur غادي نهتمو بجوج الحوايج اللي اساسيين اللي هما le réseau d'alimentation et la puissance. Le réseau d'alimentation خصنا نردو البال لا طونسيون d'alimentation. Le système واش monophasé ou triphasé. Pour la puissance خصنا نشوفو la puissance utile ديال الموتور، وخاص تكون هاد la puissance utile du moteur أصغر من أو تساوي la puissance ديال le variateur. Pour le câblage et le réglage، donc كيما قلنا هنايا le câblage et le réglage des variateurs de vitesse changent d'un constructeur à l'autre. Alors هنايا خاصنا نديرو واحد الحاجة، إلا بغينا نعرفو كيفاش كيدير الكابلاج ديال ان تيل فارياتور مثلا هاد في اف دو دلتا، خاصني نمشي نقلب على لو دوكيمون كونستركتور ديالو اولا لو مانيوال ديالو. هاد المانيوال كيعطيوني فيه قاع لي ديتاي عليه، كومون لو بروغرامي، كيفاش نقدر نبدل مثلا لا فيتاس، وكيعطيني مثلا الكابلاج كيفاش كيدار. دونك هذا سي ان اكزومبل دو كابلاج. عندي هاد لي بورن ار اس تي كنقدر ندير فيهم لي فاز ديالي. إلا كان عندي ان ريزو ديال لونطري تريفازي، دونك هنايا غادي نجيبو الفاز الأولى، وهنا الفاز الثانية، وهنا الفاز الثالثة. بار كونطخ إلا كان عندي ان سيستيم أولا ان ريزو مونوفازي نقدر نستعمل جوج من هاد لي بورن هادو، وهنا غادي نديرو مثلا الفاز وهنايا النوتر. هاد البورن هادي سي لا بورن ديال الجراوند،
داكوغ. هاد البورن U V و W هما لي بورن ديال الموتور. كيبقاو ليا هاد M0 حتى ل M3 كيتسماو دي زونطري مولتي فونكسيون، كنقدر نستعملهم سوا بوغ المارش أولا بوغ لاغي أولا بوغ لو سونس ان أولا بوغ لو سونس دو إلى آخره. كاين عندي هنايا اون اونطري انالوجيك هنا، هادي كنقدر نستعملها بوغ فاغيي لا فيتيس à l'aide d'un potentiomètre. داكوغ، كنديرو ان بوتونسيومتر وكل ما كتزاد لا طونسيون هنايا كل ما غادي تزاد لا فيتيس ديال الموتور. وكيكون عندنا هنايا مثلا ان كونتاكت اولا ان غولي ديال الديفو. مثلا الا كان عندي ان ديفو نقدر هاد لو رولي هذا كيتسد اولا كيتحل على حساب ليطا ديالو. الوغ بور لابليكاسيون اختاريت دو ترافايي سور ان اكزارسيس لي تحط في ليكزامان ناسيونال ديال 2010 سيسيون دو rattrapage. أول حاجة on me demande de représenter le schéma bloc d'un variateur de vitesse pour moteur asynchrone. وعطاوني لي زيليمون لي يكونو فيه اللي هما بون رودريسور كوندونساتور دو فيلتراج et un onduleur et expliquer brièvement le rôle de chaque élément. دونك هذا سي لو schéma اللي كنا هضرنا عليه قبل. كيما قلنا ان variateur de vitesse des moteurs asynchrone كيتكون أساسا مناش؟ أولا من un bloc redresseur. Ça va, donc c'est un bloc qui va convertir la tension alternative du réseau en une tension continue. Ensuite, il y a un bloc de filtrage, ou là on les condensateurs de filtrage, qui va lisser la tension redressée. Bien. Donc, il y a une tension presque constante. Et à la fin, il y a un onduleur qui va convertir la tension continue en une tension alternative. Et la tension à la sortie et la fréquence vont être réglables. Il est souligné le rôle de كل حاجة. أولا on va commencer avec le redresseur. قلنا le rôle ديالو شنو هو؟ C'est tout simplement convertir la tension alternative en une tension continue. Bien, c'est le premier bloc. Le deuxième bloc, c'est le bloc de filtrage. Le bloc de filtrage, le rôle dialou, c'est filtrer la tension tout simplement. La tension redressée. Ou là, lisser la tension redressée. Donc, remplacer le filtre, on dit lisser la tension. Donc, c'est la fonction du deuxième bloc. Et pour le troisième bloc, l'onduleur, son rôle c'est convertir la tension continue et la rendre alternative de fréquence réglable. وهذا هو la structure interne d'un variateur de vitesse. Alors, deuxième question, ou bien quels sont les paramètres sur lesquels il faut agir pour varier la vitesse de rotation des moteurs asynchrones. حنا كنا شفنا ملي كنا هضرنا على الموتور كنا قلنا أن لا فريكونس دو روتاسيون عندها علاقة مع لا فريكونس دو سينكرونيزم ديال الموتور أولا ديال لو شون مانيتيك تورنو. و لو شون مانيتيك تورنو العلاقة ديالو هي 60 فوا اف سور بي. دونك شنو الحوايج اللي غادي نستعملو اولا اللي غادي نتحكمو فيهم باش نتحكمو في هاد ان اس هما اف اي بي. دونك il faut agir soit sur f اللي هي لا فريكونس ديال لي طونسيون داكوغ اولا il faut agir sur p اللي هو le nombre de paires de pôles. مزيان. Troisième question, sur lequel de ces paramètres le variateur de vitesse agit-il dans le cas du système de la barrière. حنا عندنا سوا الفريكونس أو بي. شنو هما الحاجة اللي كيتحكم فيها الفارياتور؟ بيان سور قلنا أن الفارياتور كيتحكم
la fréquence. Alors, le variateur, comme on a dit, il agit sur la fréquence. Très bien. La deuxième partie, on désire maintenant justifier le choix du variateur de vitesse. عطاوني هذه هي الريفيرونس ديال الموتور وهذه هي الريفيرونس ديال الفارياتور، وبغينا نعرف واش هذا الفارياتور يصلح لهذا الموتور أو لا. Alors, أول حاجة on doit relever du document ressource numéro 6 les données du moteur اللي هما la puissance utile nominale, la tension d'alimentation U, le courant absorbé سميوه IA, le couple de démarrage سميوه CD, le couple nominal نسميوه CN et la vitesse de rotation nominale pour une fréquence ديال 50 Hz. صافي. et calculer le glissement nominal. هاد لو glissement nominal نتوما مازال ما هضرتش لكم عليه، دونك انا نخليه ابار. بور لو موتور اللي خدينا لا ريفيرونس ديالو الا قلبنا عليه في هاد الطابلو هذا راه هي هاد، سي لا ريفيرونس ديال لو موتور. شنو عندنا هنايا؟ اول حاجه لا بويسونس نومينال اون سورتي اون وات اللي هي كتساوي 25 واط. هنا لا طونسيون اون فولت ها هي، دونك حنايا قالوا لنا بوغ اون فريكونس دو 50 هرتز، دونك هنايا عندي une tension triphasée de 200 volts. هنايا pour les tensions الآخرين راه الفريكونس راه 60 هرتز، دونك حنايا عندنا فريكونس 50 هرتز دونك 200 فولت triphasé. Le courant absorbé ها هو il est de 0,23 ampères. Pour le couple de démarrage ها هو 240 milli newton mètre, et pour le courant et pour le couple nominal il est de 190 millNm, et pour la vitesse nominale elle est de 1300 tours par minute. وهما هادو اللي خصنا نكتبو فوق. puissance utile nominale قلنا 25 واط. La tension d'alimentation قلنا elle est de 200 volts triphasé. Le courant 0,23 ampères. Le couple nominal 190 millNm. Et pour le couple de démarrage, il est de 240 millNm. Et pour la vitesse, elle est de 1300 tours par minute. Très bien. La deuxième question, la figure ci-dessous donne un exemple explicatif d'une plaque signalétique d'un variateur de vitesse de référence VFD 07 VFD 007S23A. عطاوني هنايا غير الشرح ديال هاد لا ريفيرونس هادي كيفاش كيدار. مثلا هاد في اف دي قلنا سي لو موديل، هاد 007 سي لا بويسونس فورني، مثلا الا كانت عندي 007 راه لا بويسونس فورني هي 0,7 كيلو وات. هاد اس سي سيري، داكوغ. 23 سي لا طونسيون دونطري، ومثلا هنا 23 قالوا لي سي اون طونسيون triphasé de 230 volts. Et pour A, c'est la version de le variateur, واش standard, واش nouvelle version, إلى آخره. هنا اللي قالوا لي pour le variateur VFD 02 VFD 002 L21B اللي هو اللي عطاوني associé مع داك لو موتور، قالوا لي نقلب على la puissance maximale qu'il peut fournir à un moteur asynchrone. دونك نمشي نقلب على la puissance fournie par هاد لو فارياتور. قلنا هنايا لو فارياتور عندنا هو 002، غنمشي نقلب في هاد لابارتي ديال البويسونس. 002 elle correspond à 0,2 كيلو. donc la puissance du variateur qu'il peut fournir راه هي 0,2 كيلو واط اللي هي شحال كتساوي 200 واط. La deuxième chose qu'on doit chercher, c'est la tension d'alimentation à l'entrée. Pour le variateur قلنا VFD أو pour le variateur ديالنا هنايا عندنا اون انديكاسيون ديال 21. دونك هنايا 21 إلا مشينا نشوفوها في لا طونسيون دونطري غنقلبو على هنايا
21 ça correspond à une tension monophasée de 230 volts. هذه هي la tension d'alimentation à l'entrée. وهنايا السؤال الآخر on nous demande si le choix du variateur est-il convenable et justifiez votre réponse. باش نعرف واش le choix du variateur est-il convenable ولا لا، نمشي نقارنو هاد الحوايج اللي شفنا أولا هاد لي غروندور اللي شفنا بور لو فارياتور نقارنوهم مع لي غروندور ديال لو موتور ديالنا. بور لو موتور لا بويسونس اوتيل نومينال هي 25 واط. داكوغ دونك ها نتوما لا بويسونس اوتيل نومينال ديال الموتور كتساوي 25 واط. لا بويسونس ديال الفارياتور كتساوي 200 واط. هنايا لا بويسونس ديال الفارياتور كبر من لا بويسونس ديال الموتور، سيتادير أن الفارياتور يقدر يعطيني اون بويسونس حتى ل 200 واط والموتور كيحتاج غير 25 واط، دونك هاد لو فارياتور يقدر يخدم مع هاد لو موتور. داكوغ مزيان. دونك لو شوا اي بيان سور كونفينابل. علاش؟ حيت قلنا لا بويسونس ديال الفارياتور راه أكبر من لا بويسونس ديال الموتور.